بتعرفوا، بتذكر وأنا صغيرة العيد بالنسبة إلي كان يوم الفرح العالمي، كان اليوم المنتظر اللي كنت أتحمس وأنا أحضر له وأستناه. بتعرفوا كيف كنا وإحنا صغار؟ كنا ننام أوائل العيد جنبنا من الحماس، كنا لازم نصحى على تكبيرات العيد ونروح نصلي صلاة العيد في المسجد. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، ونردد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. كنا نحب نلاقي سلات الحلو والمعمول مليانة، وكل شوي نسرق حبة عبال ما نخلص كل الحلو قبل ما يجوا الضيوف. لولو، كنا نحب نلبس أوائل العيد ونتباهى من جمع عيدية أكتر، كنا نحب نلعب ونغني، وكان هذا اليوم يوم السعادة اللانهائية بالنسبة إلنا. هذا اليوم ضل هيك بالنسبة إلي، وكل ما أكبر كنت ألاحظ شغلات وأشوف أمور بشكل أوضح. واحدة من هاي الشغلات اللي دايما كنت أفكر فيها، ليش الكبار ما بيشتروا أواعي عيد؟ ليش مش كتير بهمهم العيد والسبب الوحيد اللي بهمهم العيد عشانه هو أطفالهم؟ ليش مش كتير حاسين بفرحة العيد زي أطفالهم؟ ما هو الفرح والسعادة للجميع، مش هيك؟ الفرح والسعادة ما إلها عمر محدد، صح؟ وكنت دايما أحكي أنا لما أكبر ما رح أكون زيهم، أنا الطفلة اللي جواتي رح تضلها تفرح بالعيد كل سنة نفس الإشي، ورح تضل تحب كل طقوسه كل سنة نفس الإشي. أنا رح أضل طفلة بعيون العيد، ورح أتصرف على هذا الأساس، لأنه العيد عيد يعني فرحة، يعني سعادة، يعني الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أنا كبرت وبلشت أحس إنه الطفلة اللي جواتي كبرت كمان، ما عادت طفلة، صرت أشوف الأمور بمنظور آخر، وفهمت ليش أهالينا ما كانوا يحسوا بالعيد زي ما كنا نحس فيه. صرت أحس بكل إشي عم بصير حوالي، صرت أحس إنه العيد مش بس تكبير وكعك وحلو وعيدية ولبس. العيد إنك تخلي حدا تاني مبسوط، وإنك تكون سبب في سعادة شخص ولو ليوم واحد بس المشكلة إنه بتحس في كتير فوضى في هالعالم، في كتير حزن، في حرب، والأهم من هاد كله في وحشية عم تسلب الأطفال من طفولتهم. في أطفال ما بيعرفوا شو يعني السعادة، فما بالك في اللي بطل طفل. يمكن الوعي يا لبنى الصغيرة بيسلب الطفولة منه، بيخلي الحياة أقل وردية وإيجابية. يمكن السعادة يا لبنى صارت إشي لازم نحارب عشانه في بلادنا. بس ليش الكرة الأرضية كلها على بعضها عبارة عن أقل من ذرة غبرة في هالكون الواسع والعظيم؟ ليش إشي بسيط زي السعادة صار إشي صعب كتير إنه نحصل عليه؟ كيف ذرة الغبرة هاي عندها قدرة إنها تسلب شعور الطفولة من البشر؟ كيف كل هالحروب والمآسي والكراهية والعنصرية إلها مكان هون؟ يا عيد، متى رح تكون سعيد بكل معنى الكلمة؟ متى رح تكون سعيد للكل؟ متى رح ترجع الطفولة جوات كل شخص انسلبت منه؟ أنا ما عم بحكي كل هذا عشان أكون واحدة من هدول الأشخاص اللي بتفلسفوا أو اللي بنكدوا على فرحة ناس تانيين، لا، أنا عم بحكي هذا الحكي لأنه لازم نبطل نضحك على حالنا، لازم نسمع عن الواقع اللي عم نعيشه ونحس فيه. فيش إلنا غير بعض، وهذا الإشي اللي بيحول سؤالي يا بشر، متى رح تخلوا عيدنا عيد سعيد بالنسبة للجميع؟ متى رح ترجعوا الطفولة جوات كل شخص انسلبت منه؟ افرح بالعيد، افرح واسعى لتكون سبب فرحة غيرك، اسعى لتخلي العيد عيد، يعني فرحة، يعني سعادة، يعني الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. خلي العيد عيد بالنسبة لأطفال تانيين ما عاشوا العيد هاي السنة. كون انت عيد ليكون العيد فعلا سعيد، كون انت عيد لنوصل لمرحلة نشتري فيها أواعي العيد مع أولادنا ونفرح فرحتهم بنفس الطريقة وبنفس الطفولة. كون عيد لنكون فعلا كل عام وإحنا بخير.